سمعي كهرباء. ها حبيبي مواطن. حبيبي لك انت شو تعرفين عن الحب؟ اصلا انا اليوم جاي حتى انزل سيركة علاقتنا وللابد. ها انت مثل كل صيف لان احترت عليك الدنيا حتسوي لك كم هوسه، ومن يرجع وضعي يستقر ترجع تتوسل. لا ما حزرتي، هالمرة روحه بلا رجعه. ليش اني بدر مني شيء؟ اي كهرباء، انت متحكمه بحياتي، تريدين كل شيء بكيفك. بكيفك اسبح، بكيفك انام، بكيفك اكوي، بكيفك اشسور، بكيفك اشرب مي. انا مو صاحب قرار بهاي العلاقة. ليش انت ملاك؟ انت ضغطت علي هواية وحملتني فوق طاقتي، مو بس انت واهلك وجيرانك كلكم مشطلين علي واني متحملة وساكته. ليش ما تقتصد بي؟ تعرف ليش؟ لان انت اناني ما تفكر بس بنفسك. okay اني اناني، عوفيني يا بنت الناس، اني ما استاهلك، انت 40 مليون واحد يتمناك. مواطن انت شايف لك شوفه؟ بصراحة ايه، لين تعبت مليت. هسه خاف احكي لك وتقولين دا تعيرني. كهرباء انا صرفت عليه 70 مليار، تعرفين شنو 70 مليار؟ يعني اني لو باني لي 45 برج خليفة هم ما اصرف هالقد. وكان جبت 45 ولزمته وقطعته على راسي حيل لين عرفت وحده مثلك. 45 مو حذاء، 45 برج خليفة. ها اي صدق، اسف. وانت ليش دا تعاتبني الي؟ انت اللي ما عرفت تصرفهن علي صح. ليش اني عاجبني كل يوميا الناس تسبني تدعي علي بكل لحظة؟ يلا بعد هي شلون تحترق الثلاجة؟ شفتي؟ طفيتي 10 دقائق ما اقدر احكي وياك، هسه لازم انتظرك تجين، وفوقاها راح تجين قوية وتحرقين قلبي. اخ شفتي؟ اسفه حبيبي، الظاهر الفولتيه مالتي نزلت، يمكن راح اظل اطفى واجي. يلا شنو الجديد؟ هسه ما فهمتني، انت شايف لك شوفه؟ لا. ايه انا داخونك. مستحيل انت تدخلني؟ انت واحد زوج، السياسيين نايمين براسك، لو من يمي فتحت سولف لي ويا من تخوني؟ ويا وحده اسمها سحب. قصدك سحب؟ لا سحب سحب. ومنو هاي سحب؟ هاي من تطفين انت اشغلها والحمد لله والشكر كلش مرتاحين. يعني انا من نطفة تعوفني طافية وتلعب بذيلك؟ ولا عبالك هاي موجودة بحياتك؟ لك انت وين موجودة بحياتي؟ بس اذيه بس اذيه. يعني معقولة اني هالقد مأذيتك؟ انت تدرين كم مرة طفيت واحنا دا نكتب هذا السكيتش؟ باوع والله اذا ما تعوف هاي سحب. ضعفت ضعفت. هلا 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 بالمستقره، هلا بحبيبتي. شنو هالجمال؟ اروح فدوى لكل wire طالع منك ورايح للبيت. هلو شلونك حبيبي؟ هاي شكو؟ شبيك؟ شو قمت تصعدين وتنزلين؟ صدق كذب؟ لك البارحة مزيد ابوك 10 امبيرات والجوزه مبدلها، ليش هيك تفشليني؟ اسفه اسفه حبيبي، بس تدري صيف وصار ضغط علي مو طبيعي. زين يا عمري ليش انقطعتي صار لك 3 ايام؟ ايه حبيبي مو فاتت تريلا وقطعتني. انا مو قلت لك عليني يا عيني؟ راح اخذ مشتمل طابق ثاني واعليك. الحمد لله والشكر ربي. راحت هاي عوضتني بهاي. الحمد لله والشكر ربي، لا هاي ولا هاي. راح اعوفهن واحب مهفه، على الاقل هاي امرها بيدي.